بسم الله. ان شاء الله هنبدا مع بعض سلسله جديده من تعلم برنامج السيفيل 3D. الكورس ده مقدم لزمايلنا المبتدئين وزمايلنا اللي لم يسع وقتهم ولم يحالفهم الحظ في انهم يشتغلوا برامج المكتب الفني. اما اذا كنت انت بتدور على الاحتراف فانا بنصحك وبنصح نفسي وبنصح زمايلي جميعا ان انتوا تروحوا للناس المحترمين اللي علمونا اساسا ان احنا نشتغل على البرنامج، واخص بالذكر باشمهندس هشام فوزي، باشمهندس خالد عبد الكريم، باشمهندس محمد عبد العظيم، وغيرهم الكثير والكثير اللي لم يسع الوقت ان انا اذكرهم جميعا. عايز اقول لك الآلية اللي هنمشي عليها. الهدف من الكورس بشكل عام ان انا اكسر لك الرهبه الداخليه في تعلم البرنامج، وزي ما قلت لك انت بعد كده بنفسك هتسيب الفيديو بتاعي هتتركه وهتبدا تروح للناس اللي احنا ذكرناهم المحترمين اللي هم علمونا من البدايه. الفكره بقى برضو اللي احنا هنمشي عليها، احنا هنمشي طريق ان انا اخليك تاخد البرمجه اللي انت عملتها في الموقع دي سواء رفع مساحي او اي حاجه ما شابه، وتبدا تعمل لها ترجمه على برنامج السيفيل 3 دي وتشوف الفرق بينه وبين الاوتوكاد. برنامج الاوتوكاد برنامج عظيم جدا، لكن برنامج السيفيل 3 دي اشمل واعم. برنامج السيفيل 3 دي مجرد ما اشتغلت عليه شويه اوعدك ان انت مش هتفتح برنامج الاوتوكاد تاني خالص. طيب خلينا نبسط الامور شويه في المقدمه، يعني خلينا نكمل المقدمه بتاعتنا وناخد برضه كام جزء كده. مش هنخش في تفاصيل البرنامج بس هنشوف كام جزء حاجه بسيطه كده. العمل المساحي سواء بالتوتال ستيشن او جهاز الجي بي اس فدي اعمال اسمها محطات الرصد المتكامل. ليه؟ لان هو بيعمل لك البرمجه آلية، يعني كل القوانين محسوبه داخل برمجه الجهاز سواء بقى الجي بي اس او التوتال. طيب ايه الفرق بين الكلام ده وبين مثلا التديوليت او جهاز الليفل ماشين اللي هو الميزان؟ جهاز التديوليت كان بيعتمد اللي هو قبل الرقمي او اللي هو بقى فيه شويه تكنولوجيا، كان طبعا كله عمليات حسابيه والناس القديمه عارفه الكلام ده. وكذلك جهاز الميزان فبيعتمد على الجهد الذهني بتاعك انت كشخص بتشتغل على الجهاز او المساح اللي شغال على الجهاز. نسبه الخطا فيه طبعا كبيره جدا وجهد ووقت وكلام زي كده، فطلع لك جهاز التوتال ستيشن وجهاز الجي بي اس. طيب البرمجه اللي بتطلع بقى من الجهاز ده، يعني الجهاز ده بيطلع داتا، يعني بيطلع بيانات اللي انا عمال ارفع فيها وارصد فيها. قلنا طبعا شرحنا الاجهزه والكلام ده، فالناس اللي لسه مش عارفه الاجهزه تبدا تدور سواء ليا او لغيري على شرح الاجهزه وانت هتشوف وهتفهم الدنيا ماشيه ازاي. دي بالنسبه للاجهزه. طيب انا دلوقتي راجل واقف في الموقع ومعايا جهاز التوتال او جهاز الجي بي اس وقعدت ارصد الكام نقطه بتوعي وخلصت الفايل بتاعي وعايز دلوقتي اشوف الفايل ده. لازم افهم ان في وسيط بين التوتال ستيشن او الجي بي اس اللي هو اجهزه الحقل وبين الاجهزه المكتبيه اللي هو زي جهاز الكمبيوتر اللي بستخدم عليه برامج بالاوتو ديسك اللي متمثله عندي مثلا في الكاد او السيفيل، الاوتوكاد او السيفيل 3 دي. ومن الامثله دي طبعا لو انا شغال على اجهزه السوكيا بيكون عندي برنامج اسمه السوكيا لانك، ولو شغال على الاجهزه اللايكا وما شابه او كل اللي تحتها زي البيلدر بيبقى عندي برنامج اسمه لايكا جي اوفيس. طيب انا دلوقتي لما باخد الداتا من التوتال ستيشن او الجي بي اس ببدا احول الصيغه بتاعتها للصيغه تتناسق مع برامج الاوتو ديسك، لكن مؤخرا طبعا بقى فيه ان انا استخرج الداتا تلقائيا اللي هو بصيغه الدي اكس اف اللي هو تشتغل عندي طبيعي جدا بدون تحويل ببرنامج وسيط. انا مش عايز الدنيا تصعب عليك بس عايز اوصل لك الفكره من البدايه. بناخد الشغل الحقلي بنبدا نترجمه لصيغه يقراها البرامج اللي هي الهندسيه اللي هي بتاعه الرسم والحاجات اللي زي كده. طيب خلصنا الجزئيه دي بعد كده بنبدا نشوف بقى الاليه اللي هنمشي عليها. هنشوف النقاط اللي احنا بدينا نرفعها، وكلمه النقاط دي يعني اكس وواي او اكس وواي وزد لو انا معايا منسوب، والمنسوب ده اي حاجه مقارنه بين سطحين بنقول عليها اسم منسوب. يعني مثلا عندك نقطه منخفضه عن نقطه فبنقول منسوب منخفض منسوب مرتفع. دي بالنسبه للمنازيل. خلينا نشوف مع بعض وان شاء الله بنعمل حاجه بسيطه جدا، ما تقلقش خالص من اي حاجه، وثق تماما ان اللي عندي بديهولك. حاول انت بس تنزل البرنامج سواء من الموقع الرسمي او من الحاجات اللي بتبقى موجوده متوفره او اي طريقه ما. شوف الآلية اللي عندك وان شاء الله بنكمل في الدروس اللي جايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.